منتجات skin care بكوريا؟ ركز معايا. رحت لاوليف يونغ زي سيفورا كوريا وجبت افضل منتجات فقط حسب نوع بشرة. يلا نبلش. اول شيء هذا الشيء الحين ترتيب البشرة حق امبر، هذا الشيء رقم 1، وكمان نفس عشان الترتيب بس حق كريم هذا الشيء رقم 1، وحق اثار حبوب عشان يشيله هذا الكريم افضل اشي الحين باوليف يونغ. انا جبت النيدل شوت 100، اشي عادي و best seller، ما وجعان كتير. وهذا الشيء مش بس بكوريا، بالعالم كتير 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 معروف، يعني global number 1 calming cream. انا حسيت انه كتير كويس ل daily cream، حتى لو عندك يعني بشرة الحبوب هيك يعني تستخدمه عادي. وحق التبييض هذا رقم 1 ميديكيو PDRN، يعني جوا زي في سلمون وهيك اشياء، يعني ده مرة معروف، يعني vegan brand mist، بس كتير luxury mist. اي وقت ممكن اشياء زي ارشد ارشد. هذا جماعة لازم تجيبوه. جبت احسن كريم حق التجاعيد الرقبة، ريتينو كولاجين موجود، تبييض وتجاعيد كتير حلو. ممكن شوي push زي هيك، راح يطلع كريم زي هيك، بعدين اسوي هيك. يعني حسب النوع تقدر تجيبه، بس ممكن تجيبه كله عادي، عشان عن جد اخترت احسن منتجات الحين في اوليف يونغ. كل فترة شوية اوليف يونغ بيغير البراندات وكذا، يعني الحين هذا الشيء رقم 1، بس بعدين ممكن يغير. انا بالنسبة إلي هدول 3 انا حبيت كتير كتير كتير.